رحت باش ندير العشاء، حبيت ندير طاجين شوا، وفي نفس الوقت حبيت ندير شباح صفراء. طاجين شوا حبيت نديرو بالكرومه. بديت نداوي في هذاك طاجين شوا وشباح صفراء مع بعضهم. بديت بطاجين شوا، كما راكم تشوفوا لهنا عندي حبه بصله متوسطه الحجم، عندي زوج سنينات تاع ثوم رحيتهم مليح مليح في ال mini hachoir parce que مانيش راح نصفي من بعدا. Voilà، كما راكم تشوفوا بعد ما رحيتهم زدتهم لهذيك الكرومه تاعي. انا ما استعملتش الكرومه كامله، الكرومه قسمتها على اثنين، نص خليته هكذا parce que كنت على بالي بلي راح ندير بها طاجين شوا، والنص الاخر درتو des tranches باش ندير به طبق اخر. والبنات لهنايا زدت البصله تاعي والثوم اللي كنت رابيتهم معاكم، زدت شوية فلفل اسود، شوية ملح. هذا الفيديو يا البنات صدقوني هكذاك جا عشوائي، ما درت له حتى ترتيبات، والله راني نصور بلا تزواق. Bon، القدرة الثانية درت فيها شبح صفرا كما راكم تشوفوا، راني نداوي منا ومنا، وفي من بعد راح نقول لكم المقادير تاع شبح الصفرا. Bon، كما قلت لكم البنات، طاجين شوا درت الكرومه، درت حبه بصله متوسطه الحجم، درت زوج سنينات تاع ثوم، شوية فلفل كحل، ملح، ودرت ملعقة كبيرة تاع زبده، وزدت ربطه تاع معدنوس كما راكم تشوفوا لهنايا. نحط نقلي كامل المقادير مع بعضهم، كي تتقلى نمرق ونزيد champignons، حوالي كاس تاع champignons، نزيدو نخليها هكاك هي تغلي وانا نقفل عليها la cocotte، ندلع عليها. وكيما راكم تشوفوا هذه هي الكرومه تاعي، طابت لي زبدة، هذيك la sauce جات ثقيلة كيما راكم تشوفوا، وجا طبق بزاف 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 هايل وبزاف بنين. لهنا هذيك الكرومه نحيتها من la sauce parce que راح نحطها في ال four تتحمر لي. و voilà، هذه هي. بالنسبة la sauce كنت نحيتها من la cocotte، راح نقص عليا الماعن. غسلت هذيك la cocotte و la sauce كنت فرغتها هي وال champignons في هذه الطنجره الصغيرة تاع الطين.